التدريب مدينة القصر اللي هي مدينة ناس أهلها ناس كرام، ناس يحتذى وقدوة قدوة في الأخلاق وفي التربية، وانتم واحد جزء منهم ومن جزء من الشمال. وكذلك نرحبوا بالإخوان اللي جاوا من جهة الشمال من طنجة وتطوان، مرحبا بهم ومرحبا بنا عندكم، وكنتمناو باش نكونوا عند حسن ظنكم. وهذا اللقاء ديالنا الاول معكم، ويحصل لنا الشرف باش يحضروا اساتذه كبار مثل الاستاذ مفتي اللي هو استاذ في المعهد ديال مولاي رشيد للرياضات، وكذلك دكتور طارق اللي هو دكتور غادي يقوم بواحد الجانب في التغذية، يشرح لكم كيفية التغذية. والأستاذ غادي يشرح لكم كيفية كتسمعوني مزيان ياك؟ شوية بينو بين يشرح لكم ما هي الطرق العلمية للإعداد ديالكم في الرياضة، الإعداد البدني. وعبد ربيه غنتمنى إن شاء الله باش نكون عند حسن ظنكم ونشرح لكم بعض الجوانب في كيفية تطبيق المباراة، لأن كتعرفوا الوقت ما عندناش كثير بزاف باش ندخلوا في الحتيات والطريقة والكيفية وكيفاش نتهيئوا إلى آخره. غناخذوا واحد الخطوط العريضة، ومن بعد إن شاء الله إلى تحت الفرصة وعاود تبعنا معكم، وهذا أكيد إن شاء الله غادي نتبعوا معكم. غادي تكون واحد التوسع في هذه الأشياء اللي غادي نحاولوا نقوموا بها اليوم. إذا ما نطولش عليكم، غادي نخلي الأستاذ مفتي يدخل معكم في الموضوع اللي هو الجانب العلمي. كنتمنى باش تصغوا مزيان، تسنتوا مزيان، تستوعبوا مزيان، لأن هذه أشياء اللي غادي تخليكم تكونوا بتكوين أحسن وبطريقة أفضل. لأن كتعرفوا دابا الرياضة ولا تهتم بالجانب خصوصا التايكواندو، فيها الجانب العلمي يعني عنده واحد الدور كبير في الإعداد ديال البطل أو الممارس ديال التايكواندو. تفضل أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. تنجدد الشكر للدكتور وزاني طارق والأستاذ الوزاني على الاستدعاء، والله شاد عليا، أنا فخور والله العظيم إلا أنا فرحان أني جالس مع دي جون سبورتيف. غنستغل الفرصة باش نقول لكم بأنه الرياضة راها مادة علمية تتقرى في الجامعة، وأنا كنت رياضي بحالكم وبقيت متبع وقريت، درت الأستاذية الميتريز في الرياضة ودرت دكتوراه في الرياضة، والبحث ديالي على الرياضة اللي كنت نمارس اللي هي المصارعة، اللي قريبة بنت عم التايكواندو، بقى لا ميم شوز. ودونك تنقول لكم إلا تترينيو شدوا في قرايتكم باش تكملوا فيها، لأنه دابا في جامعة دولية راه كاين البحث العلمي في التخصص، وتقدر انت راه كدير تايكواندو ولكن راه كتاخذ الدبلوم ديالك باش من بعد تكون استاذ جامعي ولا تكون باحث في التايكواندو. الو غندوز دابا الموضوع ديال اليوم، غنهضر لكم شويه بحق انا غنتراجع على المحتوى اللي كنت نصاوبو باش نحاول نبسط لكم شويه الخطاب. كترينيو باش نهار الكومبا تكونوا فورم، هذا هو لوبجيكتيف. الوغ باش تكون فورم ماشي بارازار، ما يمكنش تكون ما ضابطش شنو اش كتمارس اش كدير. داكشي علاش المدرب، الا سمحتوا لي غنوقف، انا حرفتي معلم دونك نهار لا كومبيتيسيون خصك تكون اون فورم، تابعك بامال دو كومبا، 3 ولا 4 د لي كومبا ودي زادفيرسير مختلفين، انت خصك تكون مستعد. الوغ باش تكون مستعد خاصك طاقه، خاصك سلاح. شنو هو السلاح؟ هو الماكله اللي كليتي، الطاقه اللي غتحرق، ولكن طريقه باش وجدتيها وباش جمعتيها في لاصال في التدريب. حنت
اي واحد كياكل طاقه، عنده السكر باش كيحرق باش كيتريني، ولكن اللي كيتريني تيكون مستفو، تيكون مرتبو باش يستعملو في كل لحظه احتاجها. فاش كيكون واقف قدامه الادفيرسير، فاش كيبغي يضرب كياكل من واحد شويه، من واحد النوع ديال الطاقه كنجمعها. فاش كيكون كيشونجي ولا كيتحرك فوق الطابي تياكل من واحد الطاقه اخرى كنخباها وجمعها. دونك نتوما بلا ما تردوا البال في لونطرينمون، ديك الماكله اللي كتاكل في الدار كتجي لونطرينمون كتبقى تستفها، كتخبي شي شويه في العضله، كتخبي شي شويه في الكبده، كتخبي شي شويه في الدم، كتخبي شي شويه في الشحمه، باش فاش كتحتاج لينيرجي كتلقاها. غنحاول نقول لكم جلوبالمون كاين 3 الانواع ديال الطاقه اللي كتحتاجوا، 3 كل وحده على حسب الحركه اللي كدير. الا درتي شي حركه سريعه وقويه ومجهده كتاكل من واحد الطاقه مخبيه في واحد الجيب صغيور دغيا كتقادى، كدوم لك 7 ديال الثواني. متفقين؟ هذا النوع الاول، جويب صغيور. تخيلوا معايا جويب صغيور فيه واحد المازوت، واحد الانرجي، واحد الطاقه كتخدم فقط الضرب بقوه وبسرعه. وهذه الخاصيه ديال التايكواندو، القوه والسرعه. ولكن كاينه مطاوله ولا مداومه على حسب لا ديوري ديال لي راوند ولا حسب لا ديوري ديال لي كومبا اللي عندك. الطاقه الثانيه هو واحد الجيب متوسط. تفكروا معايا، الجيب الاول صغيور 7 ثواني كيصرف علينا، كيوكلنا 7 ثواني. الجيب الثاني متوسط كيدوم لينا 2 دقائق ونص، هو اللي كيوكلك الراوند كامل. هذيك الطاقه ما يمكنش تعطيك الجهد، ولكن هي اللي كتوقفك الراوند كله. هذا الجيب متوسط اعتبروا هذا الاول مثلا جيب صغير والاخر جيب شويه اكبر منه. عندنا واحد الجيب اخر كبير فيه طاقه كثيره ما كتساليش، ولكن ما كيعطيكش السرعه وما كيعطيكش القوه، ولكن كيعطيك انك تمشى، كيعطيك انك تجلس، كيعطيك دير ريشوفمون، كيعطيك لوندورانس، كيعطيك طول. هادو هما 3 ديال الانواع ديال المحروقات اللي كنحرقوا باش نديروا الكومبا، باش نديروا لونطرينمون. نعاود، الطاقه الاولى كتوكلنا 7 ديال الثواني، كتعطينا الصحه، كتعطينا السرعه، كتعطينا القوه. الجيب الثاني كيوكلنا حتى ل 2 دقائق ونص، ما كيعطيناش القوه والسرعه، ولكن كيعطينا التحمل، تتصبر كتكمل 2 دقائق وانت خدام في الكومبا. والنوع الثالث ديال الطاقه كبير، ما كيعطيناش القوه والسرعه، ولكن كيعطينا لوندورانس، يعني المداومه والمطاوله في النشاط. دابا حنا متفقين بانكم نتوما الا مشيتوا باش ديروا الكومبيتيسيون خاصكم تعمروا هذوك 3 ديال الجيوب. الجيب الصغير ديال 7 ثواني، الجيب المتوسط ديال 2 دقائق، والجيب الكبير القفه الكبيره اللي غتدوم معكم النهار كامل ديال الكومبيتيسيون. الوغ اش كيوقع؟ هذوك الجيوبات تيخواو. مثلا جيتي درتي انت وصاحبك ايشانج، ضربتي بيديك، درتي لي كيك، ضربتي برجليك، هذاك ديال 7 ثواني كيخوا. الا كنتي متريني مزيان كتمشي تصرف من هذاك الجويب الوسطاني باش تعمر الجويب الصغير. فمتبعين معايا؟ وإلا خويتي هذاك ديال 2 دقائق خصك تمشي تصرف من هذاك ديال داك الكبير، دير الصرف وديرو في هذاك المتوسط. كتبقى انت تاكل من الجيوب ديالك بحال عندك الصرف، مره تخلص من هذا. الا جات شي حركه قويه كتاخذ من داك الجيب الصغير، الا جات شي حركه متوسطه كتاخذ من واحد الجيب متوسط، ولا كانت شي حركه كبيره كتاخذ من واحد الساك معك. الوغ شكون اللي كيكون تريني مزيان؟ هو اللي كيصرف دغيا، غير كيعمر ديال 7 ثواني، غير الا رجع اللور تحرك شي شويه كيعاود ثاني يبدا يعمر فيه. وشكون اللي ما مترينيش مزيان اش كيدير؟ كيكون فيه هذاك الجهد الاول، غير ديك 7 ثواني، غير يخويه صافي
كيطيح لاكارد وكيرجع وما كيقدرش، ما كيبقاش ديناميك. علاش؟ تقادر له طاقه، ما بقاش عنده باش يصرف. متفقين؟ الو المدرب ديالك فاش كيكون كيقترح عليك لا سيونس، الحصه ديال التدريب، هو على علم. لاحظوا ديما كيبقى ينوع عليكم، مره كيعطيكم ديروا ضربات قويه وسريعه، مره كيعطيكم شويه ديال لا ريكوبيراسيون كديروا غير كتحرك رجليك وكذا، مره كيعطيك دير لي شوف خلاص لي شوفمون لي زاسوبليسمون المورونه وكذا. هو بشكل مباشر تيعمر لك هذوك الجيوب، كيعمرك كيعلمك تخوي وتعمر، تخوي وتعمر، تخوي وتعمر، بحال شي يعني شي بحال جيوبك تيدخلوا فيهم الفلوس ويخرجوا، يدخلوا ويخرجوا، يدخلوا ويخرجوا. ماشي بحال شي واحد عنده غير شويه، غير كيصرف كيخسر، ما كيبقاش عنده، ما بقاش كيعرف يدخل. متفقين؟ هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه، المدرب ديالك باش كيجي يعطيك التمرين راه ماشي كيتخيل هو ماشي كيجي كيعطي لك بارازار تيقول لك لا عجبني الحال بقاو تجريو، ولا عجبني الحال ديروا هذه الحركه، ولا عجبني الحال لا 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 لا. هو كينطلق من شنو مطلوب منك نهار الكومبيتيسيون. شي نهار لا كومبيتيسيون هو عارفك شحال من كومبا غدير، عارفك شحال ديال لا ريكوبيراسيون كاينه ما بين الراوند والراوند. شتي يدير هو تيرتب التمارين ديالو باش انت كدير في لاصال داكشي اللي مطالب منك نهار لا كومبيتيسيون، ما يزيد عليك ما ينقص لك. تخيلوا مني مثلا انك نهار الكومبيتيسيون مطالب انت بثلاثه ديال لي كومبا. مبدئيا خاصك تكون كتريني في لاصال الجهد ديال هذاك ثلاثه ديال لي كومبا، ماشي كثر وماشي قل. الا ترينيتي قل ثلاثه غيجيوك كثار، ولا ترينيتي كثر غتعيا انت في عوض ما تبقى معايا كدير تيكواندو حتى 30 سنه 25 سنه غتقنط غتعيا. خصني نشور عليك باش نطول لك الحياه ديالك في التيكواندو كمتباري. دونك المدرب تيعبر شنو مطلوب منك نهار الكومبيتيسيون باش يقترحوا عليك ما يزيد ما ينقص. الوغ المدرب كياخذ اولا بعين الاعتبار لا كومبيتيسيون اللي هي الهدف، ثانيا كيعرفك انت، كيعرف القدرات ديالك في لاكسيون، كيفاش كتحرك، كيعرفك شحال كتعيا، وكيدير لك امتحانات دي تيست باش يشوف شحال خصو يزيدك ديال لا شارج. والنقطه الثالثه كيكون عارف لو سيستيم دو كومبيتيسيون، نظام ديال الكومبيتيسيون، وقتاش عندك كومبيتيسيون اللي مهمه، كومبيتيسيون ماشي مهمه، اش من المستوى ديالك، واش كتلعب على المستوى الجهوي ولا المستوى الوطني ولا المستوى الدولي، وكيعبر لا شارج اللي غيعطيك. الو المدرب مطالب انه وخلاص هذيك حرفتو تيكون عارف الكومبا كيفاش كدور. كيفاش ان كومبا تيكواندو في نظركم واش كتدخل الكومبا كامله وانت دق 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 دق؟ لا، كاينين دي فاز داكسيون دي شونج، كيكونوا دي فاز طباح انت كتدخل اون اتاك ولا ادفيرسير اون ديفونس، ومن بعد كاينين دي فاز اللي كتكونوا كتقلبوا. سمحوا لي انا ما كنعرفش ندير الحركه بحالكم. وكاينين دي فاز اللي كتكون كترتاح، فاش كتكون كترتاح كتعمر هذوك الجويبات اللي هضرنا عليهم. وكاين عاوتاني فاش كتعمرهم كتدخل عاوتاني تاك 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 عاوتاني كترجع. كنعرفوا التيكواندو فيه تقنيات كثيره، كاين الضرب اون فاس بالامام الجانبي باللور، كاين بزاف ديال الحركات. وثم كتضرب الفوق وكتضرب لتحت وجو سي با المهم كتضربهم توكا الفوق، حركات كثيره. المدرب ديالك كيكون مطالب باش يعرف كل حركه اش من جيب من هذوك الجيب كتاكل، وخصو يحسب لك شحال انت محتاج نهار الكومبيتيسيون بالضبط. شتي وقع على الرياضه الوطنيه ديالنا بشكل كبير، فاش كتشوفوا مثلا الكويريه ديالنا كتوصل 70 دقيقه كيبقى يجري غير بشويه، كيبقى رجلو تقال، حنت في التدريب ما عمرش الباتريات مزيان، ما عمرش هذوك الجيوب مزيان، حنت كان كيتريني قل ما هو مطالب منه. الرياضيين المدربين ديالكم النظام القديم شويه كانوا كيترينوا فوق القياس،
كانوا لي شارج دونترينمون دابا بالنسبه لكم نتوما غير كيقولوا فاش كنا حنا يعني. وفعلا التدريب الرياضي في الثمانينات كان خطير، كان دق، كان 3 زونترينمون بار جور، ماشي تمشي ليكيب ناسيونال، لا في لاصال كانت لا شارج كثيره. دابا كاين توجه باش لا شارج تكون مضبوطه، ما نزيدش عليك فوق القياس وما نقصش عليك، باش نهار الكومبيتيسيون كتحرق الطاقه اللي انت شارجيتيها بالقدر الكافي. ماشي انت الراوند الثالث غير كتخبى، لا، كتبقى ديناميك وكتبقى اكتيف حتى للراوند الثالث. تري بيان. دابا نجيو للتيكواندو. التيكواندو كناكلو فيه من 2 الجياب، قلت لكم كاين 3، واحد صغير، واحد متوسط، واحد كبير. هذاك المتوسط فيه لا ريزيستانس، ولا المتوسط هو اللي الغد اللي كتصبحوا معقورين وكتصبحوا حنت صنعتوا واحد الدخان، واحد الدشي لاسيد لاكتيك، واحد الحامض هو اللي كيصبحكم الغد اللي معقورين. هذاك تيكواندو كتاكل من الجيب الاول ومن الجيب الثالث، كتاكل من داك الجيب ديال 7 ثواني، وكتاكل من داك الجيب اللي ديما كتاكل منه لوندورانس. الوغ في التدريب ديالك خاصك المدرب ديالك يقترح عليك سيريات صغار. هادشي ما كانش عندنا تقريبا، ما كناش كنعبروا لا شارج. كان كدير تمرين كيقول لك المدرب ودير على جهدك، الا كنتي صغير وي على جهدك، ولكن الا كتلعب لا كومبيتيسيون 16 سنه 17 سنه حتى الكومبيتيسيون دو نيفو، لا ما كاينش على جهدك. خاصني كمدرب نفرض عليك واحد الريتم، وهذاك الريتم شنو هو؟ مثلا عندك دقيقه خصك دير فيها طون داكسيون، دقيقه خصك دير فيها واحد العدد محدد ديال الحركات، ولا 30 ثانيه واحد العدد، ولا 10 ثواني واحد العدد. علاش؟ باش كنفرض عليك تكون 100% في الانتاج. حنت واحد الملاحظه، اللي تيغش من هذاك الجياب وما تيخسرش منهم ما كيتعلمش يعمرهم. دابا عندك جيب اللي فيه مخبي فيه انت الماكله، راه الا ما خويتيش راه ما يزيدكش المدرب، باغا تعمروش خاصك تخويه ماكسيموم باش المدرب يعاود ثاني يعمر لكم ماكسيموم. فهمتوني اش تنقول؟ اللي كيغش واللي ما كيكونش افون في الحركه، اللي ما كيخسرش هذاك 7 ثواني ما كيتعلمش يعمر الجيب، حيت ما كيخويش كله، كيخوي غير شويه. فاش كيزيد المدرب يشارجي تيزيدو غير شويه على داكشي اللي خوا. دونك انت مطالب تخوي كله، تخوي الانرجي. فاش يطلب منك سيريه مثلا ولا دير حركات ديرهم بقوه، ما ديرش ما تغش، حيت الا غشيتي ما حركتيش الطاقه، الا ما حركتيهاش راه ما غيزيدها لكش تعمرها. متفقين؟ بحال شي طونوبيله درنا فيها بلان عمرنا بليسانس وما مشاتش حتى كيلومتر وجات بغات تعود تعمر ليسانس، واش تعمر ليسانس؟ لا، حيت ما خوات والو. دوك انت مطالب تخوي. فاش تكون كدير مثلا شتبا كتريني في الخاوي في الفيد، خاصك دير الحركه مزيان بحال قدامك الادفيرسير. الا كان قدامك الادفيرسير خاصك توصل، خاصك توشي، خاصك تقيس توصل الحركه ديالك. ما يمكنش دير ديما الراوند الاول ولا الكومبا الاولى وتعيا في لاصال. مثلا عندك كتبدل انت وصاحبك، عندك 3 الناس كتبدل معاهم، ماشي الاول تكون معاه مزيان والثاني تقول لا هذاك تيغلبني نبقى غير نغش نبقى غير نهرب. لا، خاصك تخوي الطاقه باش تعمرها. واش انت شبعان باقي تفكر تاكل؟ لا، خاصك تمشي تخوي الطاقه، تحرك وتسنى تجي تغديتي، تسنى حتى العصر ولا كذا باش تخوى كرشك باش عاود تاكل كوريكتومون. تري بيان. دابا عندي واحد الملاحظه اخرى، غنخرج من المجال ديال الطاقه، حاجه اخرى باش نتفقوا. شوف الله يخليكم، راه اللي صحيح وسريع وقوي راه سبب واحد، هو واش جابوا عامرين بالطاقه ولا ما عامرينش. شوف نعاودها لكم مره اخرى، كاينين عوامل كثيره كل واحد فينا وكيفاش لي قدرات ديال الطاقه اللي كيشارجي، ولكن ما يمكنش انت جيابك خاويين ما عمرتيش الطاقه في لونطرينمون
وبغيتي نهار لا كومبيتيسيون تكون مزيان امبوسيبل، ما يمكنش. متفقين؟ دونك كاينين عوامل اخرى، عوامل نفسيه وكذا، ولكن العوامل الطاقيه، الطاقه هي المهم. واش انت ما عندكش المازوت وبغيتي تمشي في لوطوروت ب 140 ما يمكنش تمشي كاع، حنت خصك تعمر. كيفاش كنعمروا الطاقه؟ كنخويوها في التدريب. في التدريب خصك تعطي، في التدريب خصك تكون كتلعب تقريبا في النواحي ديال 100% ديالك. في الاول د العام كتكون 50%، 60 70 في الاول د العام، ولكن في لا بيريود سبيسيفيك فاش كتقرب لا كومبيتيسيون خصك تكون في 100%. خوي الطاقه باش تعاود تعمرها مزيان. الا عمرتيها كتولي صافي مولف، كتولي تعمر دغيا كتروشارج. واخا تخوي، واخا ندير واحد لاطاك ونخوي، غير نرجع شويه نعمر عاوتاني، نخوي عاوتاني نعمر. وهاد القدره ديال انك تعمر الانرجي وتخويها وتعاود تعمرها بلا ريكوب، هذاك هي لا كاليتي ديال الكومبيتيتور. هذاك هو المعلم. حنت ما فيش غير الدخله، السيد اون فورم لي 3 راوند ولا لي 3 كومبا اللي عنده ولا لي 6 كومبا اللي عنده اون فورم، حنت تيخوي كيصرف ما عندوش مشكل، ولكن كيعاود يدخل. ماشي واحد عنده غير 50 درهم خسره وبقى جالس. متفقين؟ دابا غنمشي لواحد الملاحظه اخرى لا بد ان المدرب يحترمها، هو انه الافراد اللي كيترينيو حتى واحد ما تيشبه الاخر. البنات ماشي هما الدراري ديال 12 عام ماشي هما ديال 14 عام، ولي كومبيتيتور ديال 18 عام ولا 20 عام ماشي هما ديال 28. بمعنى كل واحد والطريقه ديالو كيفاش كيتسخر باش يعاود يعمر الانرجي. واحد عنده مثلا 28 عام تيولي معكاز، فاش يخوى الجيب ما كيعمروش دغيا، يلا كيمشي عاد يصرف الطاقه عاد يجيبها يعمرها ودغيا تيعيا. واحد عنده 18 عام لا، تيخوي الجيب تيعاود يعمرو، غير رجع دغيا كيعاود يعمرو. واللي عنده 14 سنه خصو بشويه عليه باش ما يبقاش يخوي بزاف هذيك الانرجي ويعاود يردها، حنت الجهاز باقي ما كبرش مزيان، باقي لو سيستيم ماشي ماتور، باقي ما وجدش مزيان. الو شنو الفكره اللي بغيت نوصل لكم؟ عاده المدرب ديالنا تيقول لك والله ديروا كلكم 20 حركه ولا 12 حركه ولا واحد القدر معين. انت خصك الا كنتي انت متريني وقديم شويه، يعني عندك مستوى ديال الكراد ديالك مزيان وقديم شويه، الا قال لك المدرب 12 وانت حاس براسك بان 12 راك مزيان قادر عليها، كنطلب منك دير هذيك 12 بواحد القوه خطيره اكسبلوزيف باش تستافد منها. وإلا كنتي انت مبتدئ ولا يلاه المهم باقي يلا كذا، فاش طلب منك المدرب دير 12 ودرتي 10 وعييتي ما تقلقش، سي نورمال، لانك انت مبتدئ وما خصكش تعاند مع واحد كبر منك في الصناعه ديال الطاقه. فهمتوني اش نقول؟ خاصكم تحترموا قضيه ديال انكم مختلفين. هي انت اكثر مني فعلا، انت كتريني اكثر مني وقدم مني وما كتغيبش. انا مثلا كنتريني نهار ونغيب يوم، جوج الحصص ونتريني حصه. هذاك النظام ديال الطاقه حتى هو كيمشي ينعس، يقول هذا خينا هذا راه ماشي معقول ماشي سيريو، حتى انا ما بقاش نعاونو، ما بقاش نتعامل معاه نوجد له الطاقه بداك الشكل اللي مطلوب. حنت الذات كتبغي العجز، كتبغي ترتاح، ما كتبغي شي جهد كبير. ولكن شكون هو المتميز؟ المعلم اللي تيغلب هذاك العجز وكيعمر. خوي الانرجي، عمر الانرجي، خوي الطاقه، عمر الطاقه باش كتولي عنده سرعه انه يشارجي الانرجي ديالو بشكل كافي. الو خاصكم قلت مره اخرى تعرفوا القدرات ديالكم، تعرف انت فين هو المستوى ديالك. علاش؟ باش فاش كتكون كتخدم كتقول لها تقريبا انا يلاه في 50%، نقدر نعطيك اكثر، خصني نعطيك اكثر، وخصني نعرف القدرات ديالي باش نزيد نكحزها الفوق.
حنت راه عاده تيكونوا جوج قد، ولكن شكون فيهم اللي كيفوز؟ اللي كيمشي ليميت الفوق، ما تيفرانيش راسو. شتي في الرياضه الا غتفرينا راسك وتقول انا ما غنكونش بطل، غير سير دير شي حاجه اخرى. شكرا. صافي ميو وقيله لا سمحوا لي. في لونطرينمون الا ما فكرتيش انك تدفع المستوى ديالك الفوق، راه غير ما عمرك ما غتزيد لقدام. كيكون شي واحد تيتريني في لاصال وديما ديبيوتون، 8 سنين هو في لاصال وديما ديبيوتون، حنت ما اقتنعش راسو بانه خصو يزيد الفوق. دونك في لونطرينمون سبورتيف الا تتفراني راسك راه ما تزيدش لقدام. خاصك تخوي لينيرجي اونكور مره اخرى، الطاقه اللي عندك خصك ديبونسيها او ماكسيموم باش تزيد تطور فوق. الوغ قلت لكم مساله ديال انك خصك تعرف القدرات ديالك وتمشي على جهدك، ولكن زعم راسك، ما تبقاش خشاش، ما تخشاي. النقطه الثانيه، واحد المبدا في التدريب سميتو لا ريفيرسيبيليتي. شنو هي لا ريفيرسيبيليتي؟ الا وقفتي لونطرينمون، تخيلوا معايا شي واحد خدام، هو خدام تيتخلص، الا وقف الخدمه واش غيبقى يتخلص؟ ما غيتخلص شيء. كذلك التدريب اللي تيتريني كيستافد في لا فورس، في لا فيتيس، في لا بويسانس. الا حبس التدريب لا فورس ما كتنقص. الا ما ترينيتي السيمانه كامله كتخلق مشكل المدرب، خصو يعاود يرجع معاك من الزيرو. ماشي بحال البيشكليت الا تعلمتيها كتبقى تسوقها ديما. غير تحبس تيكواندو بحال القرايه، الا كتحفظ دروسك كتراجع دروسك كتبقى شادها. الا حبستي تدريب كتحبس الخلاص، لو كان كيتبلوكا ما كتبقاش تخلص. دونك ما خصكش تحبس، خاصك تحترم هذيك لا بروغريسيون، هذاك التطور. هذه النقطه الثانيه. النقطه الثالثه لا بروغريسيون. شنو هي لا بروغريسيون؟ هو انك تبقى تزيد بشويه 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 بشويه. ما يمكنش انت في النهار الاول يلا دخلتي يلا عندك شهر ديال تيكواندو بغيتي تكون انت ان شامبيون ولا تكون كبير بحال الاخرين. لا المدرب ديالك كيعطيك على قدرك، وانت بعض الخطات كتحس براسك انت راه فيك ما يزيد، ولكن هو ايدوز كيعبر لا شارج باش يعطيك بشويه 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 بشويه. لا تبقين لا بروغريسيون هو واحد المبدا من مبادئ الرياضه اللي هو مهم. النقطه الثالثه الرابعه، كاين مبدا كيتسمى لا نون يونيفورميتي دي كان، بمعنى واخا تكون عندكم نفس التدريب ما غتتقدموش بنفس الشكل. كاين اللي كيطلع بالزربه وكاين اللي خصو بشويه بشويه. نعاود، لونطرينمون سبورتيف كاين اللي كيتطور معاه بشكل سريع في عام بحال عنده 3 سنين ديال لونطرينمون، وكاين اللي محتاج الوقت خصو يمشي بشويه بشويه. دونك حنا ماشي متعادلين فاس لونطرينمون. كل الكان ديالو كله كيفاش كيربح، كله كيفاش كيتخلص، على حسب الذات ديالو كيفاش دايره، وعلى حسب بزاف ديال العوامل. الوغ اخر ملاحظه، ومن بعد الا كان شي اسئله. الهدف ديالكم من التدريب كيكون مختلف. كاين اللي جاي تريني باش يولي صحاح وباش يولي يغلب الدراري في الزنقه وكذا، ولكن هذه الفكره بسرعه ما كتحول. كتدخل لاصال كتشوف بان الرياضه اللي كتمارسها اكبر بكثير من انك فقط تاخذ منها غير هذيك المضاربه. لا، كتاخذ منها لو ستيل ديال الحياه. انت من اخلاقك، من وقفه ديالك، من هذا باين كدير الرياضه ديال الكومبا، باينه سبورتيف دو كومبا، وبالقناعه كتقنع، كتعرف بانه راه كاين واحد غيدقوك وكاين واحد انت غتربحو، وكتبقى متعادل. ما كتبقاش يعني ما ديك سمحوا لي الكويريه، ما كيبقاش فيك هذيك السينما ديال مول الكره بزاف، كتولي ملتزم عارف انت القدر ديالك. الهدف ديالكم خصكم ترسموه. اللي تيجي تيتريني غير باش يضحك شويه ويدوش يمشي ما يمشي فين. خص يكون عندك هدف.
الهدف ديالك هو لا كومبيتيسيون، الكومبا اللي كاينه في شهر 4 ولا في شهر 5 ولا في شهر 3. هذاك الكومبا مشروع، هذاك المشروع كتوجد له بالانضباط، كتجي تريني بالامتثال، كتطبق داكشي اللي قال لك المدرب، وثم وثم في الامتثال كيتشاور، ما كتبقاش تخربق، ما كتمشيش للمدرب ترينيتي اليوم انت كتزيد سيونس من عندك انت، ولا كتسنى حتى كتجي 12 والشمس عاد دير الميكا انت وتخرج تقول انا غنطيح. لا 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 لا، ما ديرش شي حاجه حتى تشاور مع المدرب ديالك، لان المدرب ديالك سابقك عارف لا سيكوريتي لا سونتي ديالك شنو محتاجه. دونك الرياضه راه تعادل الصحه، راه اللي تيتريني وتيتعطب ديما راه عنده مشكل، سواء ما تياكلش مزيان سواء ما تيشربش مزيان. سي الدكتور غيشرح لكم هاد النقاط هادو، ولكن خصك تبقاو سونتي. الرياضه هي الصحه. داك الشيء علاش كاع هذوك الممارسات اللي صعاب شويه بحال الجوع بحال التطياح بحال كذا، خصكم تكون تقرب للمدرب ديالك وينصحك، وكاع اللي فيه يعني اللي فيه الانتيغريتي ديالك لا سونتي ديالك هو اللي خصك يعني يعني تطبقوا. اوكي الوغ تنشكركم على